السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال الشوربه بالفطر. فغادي خصنا لهاد الوصفه عندنا هنايا واحد المقدار ديال بصله كبيره، هنايا 400 غرام ديال لي شامبينيون. لي شامبينيون خليتيكم حدا هنايا، فغادي انا ديجا نقيتهم وقشرتهم. كتقطعوه هكا، واش كبان لكم ولا لا؟ كنقطعهم على النص، ومن بعد كنحيد ليهم واش كيدير الفوكس. المهم كنحيد ليهم هاد الرويس، وهذا اللي كان في الارض كنقطعو كنحيدو بحال هكا ياك. والراس ديال الشامبينيون ديالنا ها هو شامبينيون نورمالمون كيكون بحال هكا، والرويس هابط منه ياك. فاش كنقسموه حتى تكون هاد لابو اللي خصها تحيد، فغادي ديروا ليها بحال هكا تحيدوها. المهم الا كانوا شي ناس كيعرفوا ينقشروا الشامبينيون، انا كنشاركها مع الناس اللي ما كيعرفوش، حتى انا ما كنتش كنعرف نقشرو بحال هكا، كنت كنخلي ليه لابو. ومن بعد نورمالمون هاد الشعيرات اللي عنده هنايا راه كنخليهم راه كيتكالوا، غير في هاد الصوبه هادي الا خليناهم كتولي لنا الصوبه كحله. فانا كنحيدهم، كنهز معلقه صغيره وتندير لهم بحال هكا، وكنبقى غاديه مع هادوك الشعيرات حتى كنحيدهم. خليتيكم غير وحده باش نوريكم كيفاش كندير نقيهم انا. ولا هزوا الموس وقطعوا هذاك الفوقاني، ماشي مشكل الا بقى معكم شويه منه. المهم الكميه الكبيره تحيدوها، هو كيجي بحال هكا. ومن بعد غادي نقطعوه. فباش نرجعوا للمقادير نكمل هذا من بعد. باش نرجعوا للمقادير، كاينه معلقه عندنا بصله كبيره بشلضه، عندنا 400 غرام ديال لي شامبينيون. ولي شامبينيون ما عندكمش هادو اللي كيكونوا بحال هكا طريين، انا بعض المرات كنستعمل غير هادوك ديال البواطه، واستعملوا الكميه اللي بغيتو نتوما باش ديروا لاصوب ديالكم. وهنايا عندي شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار. الملحه ما تكثرهاش بزاف حيت غادي ندير واحد الطماط البنات البكري، وبيان سور غادي نحتاجوا الماء، وغادي ندوزو الطريقه ديال التحضير. فمن بعد ما درت الزيت ديالي شحال شويه سخنان، كدير البصله كتشحر غير واحد شويه على ما تهبط. ونسيت ما قلتلكمش في المقادير غادي نحتاجو حتى لا كريم فريش. لا كريم فريش حتى سالي، ومن بعد غادي نديرها ما نستعملهاش دابا. المهم غنحتاجو المقدار ديال واحد الكاس صغير. فمن بعد ما البصله ديالنا هبطات شويه، غادي نزيد لي شامبينيون ديالي. كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دايرين مع رمضان، كي دايرين مع هذا الحجر الصحي؟ الله يرفع علينا هذا البلاء يا ربي. فمن بعد ما درنا لي شامبينيون راه كيهبطوا دغيا واحد 5 دقائق هكا تقريبا، وغادي نزيدو عليهم الماء. نزيد دابا الملحه، غنزيد غير الملحه والبزار والضماد البنه. الضماد البنه غادي نخليها حتى من بعد كنزيد الماء عاد غادي ندير. ومن بعد ما لي شامبينيون ديالنا هبطوا هما تيجيو بحال هكا، فغادي نزيد عليهم الماء. دابا زيدوا تقريبا ديروا واحد اطرو تقريبا ديال الماء. اسمي بحال غادي يتبخر، ما غاديش يبقى يطرو هكا.
وصافي. وغادي نخليهم يطيبوا واحد 15 دقيقه، ومن بعد غادي نطحنهم. من بعد الطحين غادي نرجع معكم. والصوبه ديالي من بعد ما طابش، فهني زدت عليها تقريبا كاس ديال لا كريم فريش، وغادي نخليها طيب واحد 5 دقائق وغادي نحبس عليها. وقبيله قبل ما نقطع لا فيديو فاش درتها كطيب نسيت ما قلت لكمش زدت عليها الثومه وداك الضامه ديال البنات هي راه زدتها فيها فاش زدت الماء. ودابا غادي نشارك معكم لا روسيت ديالي باش نصايب واحد لا طارت ديال برويد ديال الاجاص. ففي الاول غادي نشارك معكم كيفاش كنصايب لا باط بريزي ديالي. كل واحد كيفاش كيصايبها. انا كنصايبها بحال هكا. عندي 250 غرام ديال الدقيق اللي غربلت، وعندي كندير فيها قبيصه ديال الملحه، واحد المعلقه صغيره ديال السكر. غادي نحتاج 125 غرام ديال الزبده، تكون ما تكونش بارده، تكون الحراره ديالها حراره المطبخ. وعندي واحد صفر بيضه، وعندي تقريبا 6 المعالق كبار ديال الماء، 6 المعالق كبار ديال الماء. فغادي نعاود المقادير. عندي 250 غرام ديال الدقيق، معلقه كبيره معلقه صغيره ديال السكر، قبيصه الملحه، وعندي 125 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، وعندي واحد صفر بيضه، 6 معالق كبار ديال الماء، وخلاص. ولي مول ديالي فاش غادي ندير لي طارتوليت. بغيتو ديروا مول كبير تقدروا ديروا. ففي الاول غادي ندير الزبده، وغادي خصكم تخدموها مع الدقيق حتى تولي دايره بحال الرمله. الدقيق يولي داير بحال الرمله. نسجم معاه مزيان. فانا غادي نخدمها ونعاود نرجع معكم. فمن بعد ما خدمتها هي راه كتولي بحال الرمله. فكنزيد هذاك صفر البيضه والماء، وعاوتاني على حساب الدقيق ديالكم كيفاش داير. كاين الدقيق اللي كيشرب، كاين الدقيق اللي ما كيشربش، على حساب الدقيق ديالكم. كما قلت لكم على الدقيق، انا هذا يلاه شريته. فالمهم البلاصه اللي انا فيها ما بقاش فيها الدقيق بزاف باش كتلقايه، ما كتلقايش ديما فورسيمون هذيك لا مارك اللي كتاخدي. ف الدقيق الى غنحاول نجمع غير بحال هكا حيت ما كتعجن ما والو، غنجمع غير بحال هكا. فالا جاكم الماء كثير زيدوا الدقيق، ولا بقاو غاديين بشويه بشويه بالماء، حيت على كل حساب الدقيق كيفاش داير. فهاد العجينه ما تتخدمش هكا، نطلقها غير باش تدخل الزبده تطلق مزيان. فمن بعد ما جمعتها كتجي بحال هكا، هو كيجي القوام ديالها بحال هكا. فانا غادي نخدمها وغادي ندير الا بغيتو ديروا واحد المول كبير خدموها نيشان، بغيتو ديروا الصغار بحالي انا غادي نبدا نطلقها، غادي نقطع لي مول ديالي القياس ديالهم. وهذيك العجينه اللي بقات لكم عاودوا ثاني ما تعجنوهاش، غير جمعوها وعاودوا طلقوها وقطعوا القياسات ديالكم اللي بغيتو. فانا غادي نصايب العجينه في لي مول ونرجع معكم. وهنا رجعت معكم من بعد ما ساليت لي طارتوليت ديالي هما خرجوا لي 12 وحده بهذيك لاباط اللي صايبت. فتقبتهم وغادي نخليهم دو كوتي. فباش غادي غنعمروهم ببرويد مصفى اللي كيكون في السيرو. انا كناخذ هاد لا مارك. عندكم برويد نورمالمون هي لا روسيت كدير بهاد برويد اللي في السيرو. ما كانش عندكم هاد برويد ديروا برويد عادي، ما كانش عندكم هاد برويد ديروا التفاح، ما كانش عندكم التفاح ما ديروا حتى شي حاجه غير لاصوص اللي غادي نشارك معكم من بعد. هذيك الحشوه
بوحدها مع هاد لاباط راه كتجي زوينه. المهم ديروا داكشي اللي عندكم. فكناخذ انا هذاك بويد كناخذو كنديرو في واحد كنديرو بعدا كيتصفى كيقطر داك السيرو ديالو. من بعد كنديرو في بابي سوبامان وكنخليه يستقطر وكنحط عليه وحده اخرى من الفوق هكا باش كيتنشفو. ما خصوش يكون فازك. فغادي نحتاج لستة. نورمالمون هذيك البواطه تيكونوا فيها فيها 460 غرام. كيكون فيها 8 حتى ل 10 ديال نصوصه ديال بعويد هكا. فانا خديت غير 6. الا خصوني غادي نزيد. وغادي تخصكم 100 غرام ديال اللوز مطحون. وعندنا واحد الطاشيه ديال الفاني. عندي هنايا 2 بيضات وعندي 2 معالق ديال سنيده. السكر حسب الذوق، كيما نتوما بغيتوها حلوه بغيتوها تكون ناقصه. انا كيجيني 2 ديال معالق كبار ديال السكر كافيني. ومن بعد غادي نزيد فيها 2 كيسان تقريبا كبار ديال لا كريم فريش. ونورمالمون هي كيجي معاها اللي زوين الروح ديال اللوز المر. الا ما عندكمش، انا ما عنديش مابقاش عندي، غادي نستعمل فيها شويه ديال ما زهر حتى هو راه كيجي فيها بنين. المهم هادشي كنقول لكم انا راه غير بحال مثلا ما زهر بحال البوعويد بحال هي كدار بوعويد، ولكن ما عندكمش ماشي مشكله. ودابا غادي ندوز فاش غادي ناخذ. بغيتو بعويده تخليوها هكا ياك تشدوها وتحطوها في وسط المول وتعمروها بالحشوه من بعد. ما بغيتوش، انا كل مره كي كندير ليها ما بغيتوش غادي تاخذوها بحال هكا وغادي تقطعوها. غادي تقطعوا بعويد طريفات. غتقطعوا طريفات بحال هكا. فانا غادي نقطعو كله ونرجع معاكم. وانا عمرت لي طاختوليت ديالي ها هما كيجيو بحال هكا. كيجيو بحال هكا تقريبا. وهنايا درت 2 ديال البيضات ودرت 2 معالق ديال السكر. فغادي نحركهم. نتمنى تجربوا هاد الوصفات راه ساهلين وكيجيو بنانين. غنزيد سنيده ما زهر كديري تقريبا واحد المقدار ديال معلقه كبيره. دايرين كي كتعيشوا هذا الحجر الصحي. هنايا راه العالم كامل ماشي غير حنايا، راه كلنا قلتنا، ولكن دير الله الخير ان شاء الله. غنزيد لا كريم فريش. لا كريم فريش ليكيد. ثاني بغيو عندكم ايبيس ديروها ماشي مشكل. سيروا غير مع السهله. هاكا. وغادي تزيدو هذيك 100 غرام ديال غتزيدو 100 غرام ديال اللوز. نزيدوه هنا وغادي نحركو هادشي كامل. كينسجم معنا الخليط. اش كديروا في نهاركم كدوزو. فهانتوما من بعد ما خلطت صافي مبقاش عندي شي حبيبات ولا. غادي نحيد هذا نحطو هنايا. غادي نجيب المغرفه
وغادي نبدا كنعمر في هاد لي طارطوليت ديالي. بحال هكا غندير معكم واحده اخرى. راه من بعد فاش كتطيب كتنفخ، ها كتجي بحال هكا. من بعد ودابا غادي نشارك معكم واحد البطاطا كتدخل في الفران. فخديت هنايا واحد المهم بزاف ولا شي حاجه ديروا فيها. انا درت فيها 2 بيضات، درت فيها شويه ديال الربيع، درت لا كريم فريش تقريبا كاس كبير، شويه ديال البصله خذوها قطعوها طريفات رقيقين فريمون ما يبانوش، شويه الملح، شويه ديال البزار وصافي. وكتخلطوها هادشي كلشي. وهاد البطاطا انا خديت تقريبا هنايا كيلو ديال البطاطا، غادي تحكوه في الحكاكه الصغيره الرقيقه. وغادي تاخذوا هاد البطاطا ما تغسلوهاش، غسلوها فاش يلا تقشروها غسلوها وحكوها، ومن بعد ديروها في واحد الزيف باش تحيدوا من هذاك الماء اللي فيها، ومن بعد ديروها في واحد السوبيره. انا هو خلطت هادشي. اوبس غادي نزيدو عليها ونسيتو 2 دروز ديال الثومه، 2 ديال دروز الثومه تا هما درتهم. ها هي البصله كتبان لكم هنايا تقريبا كيفاش قطعتها. ما تديوش على الاضاءه، راه مره كيجي الضوء مره كينقص، فكتبان واقيلا في الكاميرا. نحيد هذا حيت لحقاش الماء شي ديالها. نجيب هذه، فغتخلطوا هادشي كامل. الفران حتى هو شعلته، درتو على درجه الحراره ديال 180، وغادي نخليها واحد 40 حتى 45 دقيقه. المهم شوفوا طلعوا ليها نتوما اللي غتبان لكم طابت وتحمرت البطاطا صافي، راه هذيك تقدروا تخرجوا. خديت واحد اللاطه درت عليها البابي كويسون وغادي نخوي هادشي. كتجي بحال شي طاحت وبنينه، وشي حاجه اللي تقدروا ديروها بالطالين، ماشي شي حاجه صعيبه، سهله. فغادي نسرح هاد البطاطا، نسرحها هكا. فمن بعد ما سرحتها هي كتجي بحال هكا، غادي ندخلها للفران ونرجع معكم من بعد باش نوريكم كيفاش كتجي. وهنا رجعت لكم باش نوريكم الطبله ديالي ديال رمضان الفطور اليوم. ف لا سوب ديال لي شامبينيون ها هي كتجي بحال هكا. درت واحد العصير ديال لي فروي روج مع البنان. لا طارت ديال البطاطا كتجي بحال هكا نتوما، كتجي زوينه. وعندنا شويه ديال الشباكيه وشويه سليلو تميرات. درت واحد الفلون ديال الفاني. هنا درت شويه ديال الدجاج وما تضحكوش عليا. عندي براد زوينين ولكن هذا البراد عزيز عليا، هو اللي كيجيب اتاي زوين. ولا طارت كتجي بحال هكا. جربوا هادشي راه غادي يعجبكم. فوالا هذه هي الطبله ديالنا.
كنتمنى تكونوا دوزتوا وقيته زوينه معايا، وما تنساوش تابوناو في لاشين، تخليو لي كومونتير ديالكم الا درتو شي وصفه، جربتو شي حاجه، وكيفاش كدوزو النهار ديالكم. بسلامه، وما تنساوش بارطاجيو لو ماكسيموم بوسيبل. باي باي.